دائما كيلعبوا الرمضان، ولكن كيقولوا لازم نتخلصوا. السي دخل دابا وهضر السي عبد الواحد الراضي اللي هو ادرى بالمشاكل ديال الجماعة وديال المحلة ديال شي ديال السولاري، هو هضروا معاه. علاش ما استفدناش؟ السكة دازت في الارض ديال الناس وفي غاباتنا واستفدنا في الغلة، وباقي لحد الان ما استفدناش في الشيكات ديالنا حابسين لحد الان. كاين اللي دازت له، يعني شنو؟ امس السياسي كيستافدوا منها هما الناس الكبار، كتخرج ميزانية كياخذوها لا يعطوا نفس المشاكل ديالها. اما واش عباد الله جا كويتي من الكويت دار معاونة كيساهم مع المروط الرجالات اللي هما في واحد الحالة معوزه، بينما هما رجال السياسة ديالنا ديال المنطقة ديالنا سي دريس الراضي وعبد الواحد الراضي ما كيديروش، اللي كنحبوهم كاع للاسف ما كيوصلوا الصوت ديالنا وما كيديروا حتى حاجة لهاد المنطقة. المراوط الرجالات الساكن كنجمعوا لهم الدراهم للاسف، شحال من وحده كتمرض كنجمعوا لها في القهوة عاون فلانه. علاش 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 علاش؟ اما فيما يخص الشباب، للاسف الدراري الناس الدراري ديال الدواغر تيخدموا في ال câblage 90%. oui اسكت نبيل. 90% ديال الدواغر كيخدموا في ال câblage، ولاد الله يطوق حتى واحد ما كيطبطبها، كلشي عنده الباك، كلشي عنده الاجازة. كاينه الزمن السياسي ديال الباك صاحبي، يعني هو كرجل سياسي مخنث عارف المشاكل ديال الله يطو، كتبها في ورقة عارف شنو باغي، جا كيطرح علينا نفس المطالب ديالنا. للاسف بينا شنو درتي لينا شي حاجة ملموسة، يعني هكا قلنا شنو درتي لينا لهاد المنطقة، زدتونا مشاكل في المشاكل، الماء، الضوء، البطالة، هادشي اللي كاين. هكا نتكلم. لا.